قال خويا عادل، فوقاش غادي يتم التقديم ديال زياش؟ واش غيقدر يلعب الديربي؟ بالنسبة لزياش فكيف قلنا، زياش قبل يتمنى ما يمشي لغانا، فكان مشى لفرنسا، جلس معاه وجلس مع l'agent ديالو وتفاهموا على جميع التفاصيل. من فرنسا هبط لهولندا، لامستردام، قادوا الامور ديالهم. من امستردام هود لكازا، ومن كازا دار l'escale في كازا ومشى لاكرا، دوز الماتش ديالو، جا هنا للمغرب. من المطار مشى لمجلس النواب، من مجلس النواب البارح خدا الطيارة ومشى لفرنسا وقضى الغرض وسينا مع زياش. الامور واضحه. زياش normalement سينا معاه ايتمنى غدا يكاليفيوه، بعد غدا يلعب، ما عندوش اشكال. الا كان جاهز بدنيا فيمكن ليه يلعب. الا كان ماتش بعد غدا يلعب بعد غدا، ما كاينش مشكل. normalement اول مقابله اللي غادي تكون في البطولة غتكون ماتش ديال الديربي، اللي لحسن الحظ انه غيكون ماتش كبير بجمهور كبير، فزياش غادي يكون حاضر. غتبقى هذيك الساعة واش يلعب واش ما يلعبش، داك الشيء ديال المدرب والبدني. نشوفوا زياش، لان زياش كان كيتريني وكان كيوجد انه حتى هو الطموح ديالو انه يلعب ويرجع الفورما باش يكون ان شاء الله في Coupe d'Afrique، لما لا، الا رجع المستوى ديالو. Normalement زياش غيكون حاضر في الديربي، وهذيك الساعة ما نشوفوا واش المدرب يلعب ولا ما يلعبوش، غتبقى هذيك الساعة ديال المدرب. ولكن زياش كاين حاضر، غيكون ان شاء الله في الديربي حاضر. اول ظهور ديالو غيكون مع الوداد في الديربي. ومن بعد في الفترة ديال الانتقالات في الميركاتو الشتوي غيتكاليفا في المنافسات ديال الكاف باش يكون حاضر ويدعم الصفوف ديال فريق الوداد البيضاوي في الكاف ان شاء الله. وهذه صفقة مهمة جدا، لان دابا العالم كله كيهضر على زياش، كلشي كان كينتظر زياش زياش زياش. ف finalement ايتمنى كان واعد شحال هذه بان زياش يلعب في الوداد. كان بزاف ديال الاتصالات معاه قبل في الميركاتو الشتوي ديال العام اللي فات، كانوا هضروا معاه كان كيتسنى هوايا، لانه كان هذيك الساعة مشى لقطر. من بعد كانوا باغيين يجيبوه في Coupe du Monde، ولكن تعثرت المفاوضات. الان زياش فالحمد لله هو سينا يرجع يلعب. الخبرة كبيرة ديال زياش والاسم ديالو خلات الصحافة العالمية كلشي كيهضر على زياش زياش. فابريسيو رومانو دار الخبر حتى هو التداول. من بعد رونالدو اللي العالم كله ربطوا بفريق الوداد البيضاوي، وكانت واحد ال passe واعر على الصعيد ديال الصحافة العالميه، فاش ماركا تقول لك راه حق الوداد بغاو يجيبوا رونالدو، فكانت مهمة جدا للسمعه ديال الوداد وديال المغرب. فالان عاوتاني الوداد كيرتبط الاسم ديالو بواحد من اللاعبين الكبار، زياش، حكيم زياش، اللي كانوا كيهضروا على ها هو في جينوا، ها هو في سيفي، ها هو في بنفيكا، ها هو، mais finalement زياش قنعوا يتمنى باش يجي للوداد. نتمنى ان شاء الله ان زياش يرجع لل niveau ديالو ونرجع للمستوى الكبير ديالو، ان زياش كيبقى واحد من اللاعبين الكبار في التاريخ ديال الكره المغربيه، ونتمناو ليه حظ سعيد ان شاء الله، يرجع الفورما ورجع العسريه ديالو تخدم مزيان، ولما لا الا كان في ال top niveau ان شاء الله يعاوننا. جاية البطولة العربيه، جاية Coupe d'Afrique، فزياش كيبقى لاعب كبير. خويا عادل في مشى بالعودي، عاوتاني بالعودي، عيطوا لنا البلعودي، راه الناس غيحماقوا بالعودي بالعودي. نعيطوا على بالعودي نسولوا واش الخبر صحيح ولا ماشي صحيح، يعطينا الخبيرة ديالو بالعودي. واخا نعيطوا على بالعودي، مرحبا. خويا عادل فوقاش الديربي؟ واش زياش غيكون حاضر الديربي؟ ان شاء الله نهار الاربع الجاي الديربي غيكون مع 8 في المركب الرياضي محمد الخامس، وزياش ان شاء الله غيكون حاضر. كيف قلنا زياش يمكن ليه يكون غدا يكاليفيوه ويجي، مرحبا به، يجي يلعب في فريق الوداد. يلعب ما يلعبش هذاك الشيء كيبقى على المدرب، هو c'est lui qui commande، هو اللي غادي يقرر واش بدنيا كاين، واش داك الشيء ديال المدرب وديال staff. Mais زياش ان شاء الله يكون حاضر في الديربي، وهذا ربح الوداد وربح البطوله. تشوفوا اسماء كبيرة اللي كتجي البطولة وكتهز من ال niveau ديال البطولة بال niveau الكبير. حنا كلشي شاف المرابط وال niveau الكبير ديالو، مرابط اللي رغم السن فكتشوف الاداء الكبير ديالو والانضباط ديالو، فهو قدوة لهاد الوليدات اللي جايين في البطوله. زياش كنظن واحد من احسن اللاعبين في التاريخ ديال الكره المغربيه، لاعب كبير، لاعب مستوى ديالو كبير جدا. نتمنى ان شاء الله حظ سعيد لزياش ويرجع الفورما ان شاء الله. قال لك نحن جماهير الوداد البيضاوية فرحانين لان اسم كبير غادي يجي يلعب. في الوداد، وهذا شرف ليه، غيلعب فريق كبير، وشرف لينا كذلك ان زياش غيلعب معنا. oui، عندك الحق.